السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه. مكملين مع سلسله بركه من المرقه. اليوم غادي نصايبو غراتان ديال البطاطا والدنجال على طريقه لو غراتان دوفينوا مع شويه ديال المرقاس وسلطه بالتفاح والبنان. والجديد غادي يكون دروس او نصائح في تعلم اللغه الفرنسيه. اليوم غادي يكون كيف تتقنين النطق باللغه الفرنسيه وانت في المطبخ. تابعوا معايا الفيديو حتى التالي، مجموعه من التمارين والنصائح اللي ممكن تفيدكم باش تقنوا هاد اللغه هذه. بنات حباتي حباباتي، السلام عليكم. نتوما لاباس؟ احوال طيبه؟ اليوم راني كنوجد واحد شويه ديال الكغاتان بالدنجال والبطاطا. البطاطا اللي غادي طيب الطياب ديال الكغاتان دوفينوا، يعني غادي طيب في الحليب وشويه ديال الكريم فريش ورشيشه ديال الملح. والدنجال البيض المخطط غادي نقليه وغادي نديرو به الكغاتان مرفوق بشويه ديال المرقاز. وهذا الشيء اللي كان المهم، هو الوصفه ديال الكغاتان ماشي الاخر حالو ساهل. فالبطاطا نتوما كتشوفوا كنقطعها رقيقه باش طيب دغيا. كنحاول نديرها مقاده باش كلشي يطيب في دقه، ماشي شي يطيب وشي لا. غادي نغسلها نشللها ومن بعد نكملوا الوصفه ديالنا. فاحنا كندردشوا شويه كيف ما كيقولوا حديت ومغزل. فبغيت غير نشير لواحد النقطه بالنسبه للناس مثلا اللي عندهم ان بيتي بروبليم في النطق ديال الفرنسيه، او لا كيقولوا لي مثلا عندنا لاكسون. فمثلا يبغيو ينطقوا واحد الكلمه كتخرج عوجه، يبغيو يقولوا او مثلا كتخرج او ولا كتخرج اي ولا وهاو. Il a dit que travaille sur ton ordinateur. Ouais, j'arrive mon chou, merci. عندي هنايا شويه ديال الحليب، غادي نضيفو شويه ديال الكريم فريش ونكملو نبداو. فاخوتكم مثلا كيكون عندهم مشكل في النطق، وهذا الشيء كيتسبب في بعض الاحيان كيتسبب في احراج داك الشخص اللي كيهضر. فكيحس براسو مثلا ما عندوش الفرنسي ديالو ماشي صحيحه، او كيحاول يتفادى انه يهضر، او غير كيسمع ويقول غير وي ولا ما كيزعمش انه يهضر. فكاينه واحد الطريقه اللي هي بسيطه بالنسبه للناس بحال هكذايا اللي كيعانيو من هذا المشكل. هذا المشكل ما معناش انه حاجه عيب ولا، فبالعكس ما حنا شي هي ماشي لغتنا باش غادي شويه ديال الملح، ماشي لغتنا باش غادي نحسوا بالحرج لان حنا on la pratique pas correctement او لا on la prononce pas correctement. ف كاينه واحد القاعده اللي هي بسيطه، ما عرفتش انا بالنسبه لي انا هكذا تعلمت بها. فيخصنا فقط نفرقوا في الحروف ديال الفرنسيه ما بين لي كونسون ولي فويال. يعني الحروف ديال الفرنسيه Je finis à vous dire un texte en bout de D'accord. خليكم معايا ما تمشيو فين. حديتو مغزله البنات. فقلنا الانسان خصو فقط يفرق. بطبيعه الحال خصنا نحن كلشي تقريبا، يعني اي واحد يسانتيغيس بتعلم اللغه الفرنسيه فكيكون عارف دي نوسيون دو باز. مادام كنحبوا نتعلموا واحد الحاجه حتى كيكون عندنا واحد الاقبال عليها وواحد التعلق بها. فلهذا كيخصنا فقط نفرقوا ما بين لي كونسون ولي فويال. هذه مساله اللي هي معروفه. لي كونسون هما الحروف الثابته بي سي كا ام الى اخره، ولي فويال الا بغينا نقولوا لي فويال هما الحركات اللي كنستعملوا مثلا في اللغه العربيه باش نعطيو لواحد الكلمه نطق ومعنى. ف في العربيه كنهضروا على الضمه والفتحه،
والسكون والنصب، يعني الفتحه والضمه والسكون والنصب. وكنهضروا في الفرنسيه على لي فويل. ففقط الا تقنتوا النطق ديال لي فويل فغادي تقنوا النطق ديال الكلمه. الانسان نديروا دي بيتي زيكزارسيس اللي نحاولوا نخرجوا لي فويل من مخارج الحلق بطريقه صحيحه. فإلا كنا غادي ننطقوا فغادي ننطقوها ان بيتي اكزرسيس عليها ما فيها باس. غادي ننطقوا on va la sortir نخدموا عليها كذلك باش ننطقوها. لي فويل الاخرين بالنسبه للاي فغادي ننطقوها وغادي نزيروا شويه على السنان بحال الا غادي يتلاقاو السنان. لو كنخرجوا هكا الشوارب واحد شويه لو وعندنا لو او من طبيعه الحال والايغريك اخر حاجه اللي كتنطق اي. الا تقنتوا مخارج الحروف ديال لي فويل فغادي تقنوا ان شاء الله الرحمن الرحيم النطق السليم ديال الكلمه. فمثلا غادي ناخذوا مكان كلمه عشوائيه، غادي نقولوا مثلا construction urbanisme. شنو غادي نقدروا نقولوا مثلا un couteau. Je suis allée à la pharmacie. يعني تاخذوا وقتكم وانتوما ما فيها باس ناخذوا واحد الثانيه ديال التفكير في راسنا نفكروا كيفاش غادي نطقوا هذه الكلمه. بطبيعه الحال ما كتجيش ما بين ليله ونهار، خصها الخدمه. جو مادريس هنايا سبيسيالمون يعني الوالدات الامهات اللي كيبغيو يعاونوا وليداتهم في لي دوفوار ديال المدرسه. فاكيد اي ما غاديش بيناتنا ما غاديش ترضى انها تبان ما عارفاش قدام ولدها. فانا كنقترح واحد الاقتراح مثلا بالاضافه لهاد الوجبات اللي انا كنوجد، نقترح مثلا الى عندكم شي تساؤل او شي عندكم اشكال في درس معين او بغيتوا تخدموا شي حاجه مع وليداتكم ولكن خصكم توجدوا لها من قبل، فماذا بكم الى تعلموني نوجدوها انصوبل ونحاول نعطيها لكم بواحد الطريقه اللي هي مبسطه بما انني عندي واحد شويه د الخبره في التعليم. ما كنتش معلمه ولكن كنت كنعلم الوليدات الصغار جوستومون، كنقريهم الفرنسيه ملي كنت في البلاد. فعندي واحد المينيموم د المعرفه، يعني الطريقه ديالي الخاصه، يعني ماشي ممنهجه او داخله في المنهج ديال التربيه والتعليم، ولكن هي طريقتي الخاصه. انا كنت كنشوف بانها كانت تعطينا نتيجه مليحه. فوالا الا بغيتو نخدموا شي حاجه مثلا لي فيرب لي كلاس دي فيرب لا كونجوغيزون، اي حاجه بغيتونا نخدموها، او بغيتو مثلا نخدموا على ليكسبرسيون اورال، على لا برونونسياسيون، على اي حاجه، فممكن مثلا تعلموني بها ونخدموا عليها ان شاء الله. وانتوما وحنايا كنطيبوا وحنايا كنتعلموا. هذه تعلم اللغه الفرنسيه في المطبخ. فوالا هذا هو كانت الفكره ديال هذا النهار، هو لا برونونسياسيون بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من لاكسون، سورتو هنايا في الدول الاوروبيه اللي كيهضروا باللغه الفرنسيه. فغير حنا لي ماغريبان ولا لي زغاب كنبداو نهضروا كيقلعونا كيعرفونا، ما فيهاش. فالانسان كيتعلم، وهذه مساله اللي مزيانه حتى بالنسبه له شخصيا، ماشي ضروري يكون واحد الدافع اخر من غير مثلا الاولاد يتعلم يقرا يهضر، لان اي حاجه كيتعلمها الانسان كتعطيه واحد الثقه في النفس ديالو. وهذه مساله اللي خص كلنا تكون عندنا قناعه بها. ماشي ضروري غادي نكتسب واحد الحاجه غير باش نخدموا بها، او غادي نوظفوها في واحد الحاجه مقابل واحد الحاجه ماديه. لا، حتى القناعه الشخصيه، حتى الانسان بنفسه يتعلم واحد الحاجه. علاش
فهاد الشيء غادي نقليه في شويه ديال الزيت، غادي نخليه يشرب مزيان، يطلق الماء مزيان، غادي نمسحو بالبابي وعاد غادي نقليه. وبلا ما وجدت البطاطا انا درت لها الحليب، غادي نزيد عليها واحد شويه ديال الماء نغطيها، لان البطاطا كتعرفوا خصها تغطى باش طيب، فنغطيها بالماء والحليب. فانا درت قياس واحد الكاس ديال الماء زايد باش تغطى البطاطا كامله وطيب مزيان. من الطيب ان شاء الله نكملوا الوصفه جميعا. هادشي اللي كاين البنات. والفكره ديال هاد الفكره ديال كيف ما كيقولوا الكور بون لي فرونسي كيقولوا جواندر لوتيل على غريابل، علاش لا نصاوبوا شهيوات و ميم طون نهضروا في مسائل اللي ممكن تنفع او اللي ممكن تفيد الناس اللي باغيين يتعلموا. انا ما كنقولكمش بانني فولتير في الفرنسيه، ولكن يعني الشيء اللي كنعرف غادي نحاول نوصلوا لكم بطريقه مبسطه، بطريقه سهله وبسيطه. والحاجه اللي ما غاديش نعرفها من طبيعه الحال فما غاديش نبخل عليكم، غادي ندير عليها بحث. دابا الحمد لله وسائل البحث راها موجوده، نبحث عليها ونفهمها ونحاول نفهمها لكم ونوصلها لكم بطريقه مبسطه. هذا الشيء اللي كاين هاد الساعه، ونتلاقاو بلاتي باش نشوفوا الوصفه كيفاش غادي تسالي. السلام عليكم شباب، ورجعنا. هانتوما تشوفوا البقيله كتسخن، كنشف باش ما يشربش الزيت بزاف وما يجيش ثقيل بالزيت. كنرشوه بالملحه نخليوه حتى يطلق الماء ديالو، نشفوه ومن بعد نقليوه في شويه ديال البيدان. الوغ فين وصلتو في التدريبات؟ Allez les filles, on travaille ensemble l'accent, les voyelles. Il faut pas abandonner, il faut pas baisser les bras. Courage, on arrive. Inch'Allah, Rahman Rahim. فكذلك من الامور اللي كتعاون الانسان انه يصلح لاكسون ديالو ويحسن من لا برونونسياسيون ديالو هو انه يقرا. حاولوا تقراو واخا الحاجه اللي ما تفهموهاش، مثلا حاولوا تقراو جورنال، كتاب، الكتوبات ديال الوليدات، واخا ما نفهموش نحاولوا نقراو. دابا الحمد لله كلشي موجود، لي لوجيسيال دو ترادكسيون كلشي موجود، يعني ديال الترجمه كلشي موجود. الا تلفات عليكم شي كلمه ولا من غير الديكسيونير، دابا الديكسيونير راه قدام ومشات لامود ديالو. جوجل مثلا، جوجل ترادكسيون حتى هو مزيان فيه حتى العربيه، ممكن خفت لكم شي كلمه تقلبوا عليها وتلقاو المفرد ديالها او الترجمه ديالها بالفرنسيه بكل سهوله. بلا ما كملت القلي غادي نوجدو شويه ديال لا بيشاميل. غادي نوجدو لا بيشاميل سات فوا كما قال الكتاب، يعني بالزبده والحليب. غادي خليكم معايا نوجدو المسائل ونعاودو نتلاقاو. ديال البنات بالنسبه لا بيشاميل نديرو ان اكزرسيس لا بيشاميل، لان كاين اللي كينطقها لا بيشاميل ماشي غيبه، ولكن غير بما اننا حنا كنهضروا على لاكسون وعلى لا برونونسياسيون فما بها باس نعاودوا جميع اولا منين تكون عندنا واحد الكلمه داخلنا فيها الشك نحاولوا نصلحوها ونعاودوها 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 حتى توجد لنا هي هذيك. دونك بالنسبه لا بيشاميل غادي نحتاج 2 معالق ديال الزبده، غادي نديرها تذوب على نار مهيله. وبالنسبه للخليط ديال الطحين وديال الحليب فانا كنطحنو باش نتفادى ان لا بيشاميل يتكركب ليا في هذاك الطحين. كنجيب يا اما الضرب الكهربائي يا اما ماشي الضرب الكهربائي، الخلاط الكهربائي، يا اما هاد لي بتي ميكسور هادو غادي ندير فيهم
جوج معالق ديال الزبده، جوج معالق ديال لا فارين. غادي نزيد عليها الحليب، نديرو تقريبا نص شيترو ديال الحليب، يعني جوج كيسان ديال الحليب. وهذا هو نص شيترو ديال الحليب، لان انا عندي هاد الاناء هذا غرادوي البنات. غرادوي يعني فيه العبارات، يعني مقسمين فيه العبارات. غادي نطحن كلشي مع رشيشه ديال الملح نسيتها، ومن بعد غادي نكبو على الزبده اللي راها كتذوب. بهذه الطريقه هذه غادي نتفاداو ان لا فارين غادي تعقد. باش من بعد ما تطحن الحليب ولا فارين غادي نزيدو على الزبده اللي راها ذابت ونخليها حتى تقرب تعقد. من بعد غادي نضيف لها واحد شويه ديال الكوزه لا نوا دو موسكاد. علاش لا نديرو حتى الترجمه تقدر تفيد. ونخلطوهم بطبيعه الحال، ما نوقفوش على التخلاط حتى تعقد لا بيشاميل ديالنا. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبه لا بيشاميل. اذا في المول اللي غادي يدخل الفران فكاينه حقيقه لو غراتان كاين اولا الطبخ بصفه عامه، كاين بزاف ديال الحويجات الصغار اللي الا دزتيهم كتزيد واحد الاضافه. فانا دائما كنبغي نصايب الكغاتان ديال البطاطا كندهن المول من التحت. بما انني دايره البشاميل ما غاديش نحتاج انني ندهن بالزبده، فغادي ندهنو بشويه ديال الثومه اللي قطعتها على جوج وكنحك بها الطاوه اللي غادي تدخل الفران. بعض المرات كتكون اضافه بسيطه بماده او مكون بسيط كتعطي واحد البنه زايده. Donc une gousse d'ail divisée en deux et je gratte le fond du récipient avec, et voilà, le travail est fait. لي شاط ما غاديش نحتاجو، غادي نرميوه. بعد ما وجدت بطاطا التين اللي كيجي المذاق ديالها على فكره زوين ملي كطيب في الخليط ديال الحليب ولا كريم فريش، كتعطيها واحد المذاق زايد سبحان الله. غادي نزيد عليها شويه ديال الفرماج قبل ما نحط عليها الدنجال. وعلى فكره هاد الدنجال هذا سبحان الله، هاد البيض اللي كيكون مخطط او الدنجال الابيض الا عمركم دقتوه فيه واحد المذاق رائع، فإلا لقيتوها البنات غير شريوه. سبحان الله فيه واحد لا نوت ديال الحلاوه، اون نوت سكري اغريابل تري اغريابل مونجي. غادي نضيف عليه شويه ديال الفرماج، اي نوع ديال الفرماج عندكم موجود، حتى الفرماج الاحمر او الكرويير او لي مونتال او اي نوع اخر ديال الفرماج. C'est un plat riche quand même. فيه البطاطا فيه الفرماج فيه لا بيشاميل. Mais déconseillé pour les gens qui font du régime. Mais qu'est-ce qu'on peut faire? On peut pas s'empêcher de se faire plaisir مرة. ومازالين خدامين على la prononciation ديالنا avec notre plat de gratin de pommes de terre à l'aubergine avec la sauce béchamel. Voyez la texture de la béchamel, la texture. On travaille bien le U là-dessus.
نزيدو لي زوبرجين. فوالا notre béchamel est toute prête, toute belle. ما خاصهاش تكون قاصحه وما خاصهاش تكون جاريه باش توصل لو فون ديال المول وتشربها البطاطا. Voilà. Je ne vais pas abandonner le reste de la béchamel au fond de la casserole. فعلا من الطرق الممتازة يعني لتحسين لا برونونسياسيون النطق هو ان الانسان بما ان احنا في البدايات عاد كنتعلموا فما فيها باس ماشي غير ان احنا ننطقوا الكلمه كلمه يعني حرف لا béchamel, le moule, le fond de la casserole. Avec le temps الانسان كيخفف. Vous pouvez parler aisément et plus confortablement après ان شاء الله. مي ما تحاولوش تزربوا في البدايه. الناس اللي عندهم هذا المشكل ما تحاولوش تزربوا، خذوا وقتكم في الكلام. اللهم ne vous souciez pas de l'opinion des autres ou du jugement des autres. خليكم نتوما مع قناعتكم، خليكم نتوما سيروا على لو ريتم ديالكم باش تقدروا توصلوا للشي اللي نتوما باغيين. ما تقطعوش. شويه ديال الفرماج ومن بعد غادي يدخل لو فور. فكيف ما قلت لكم سيروا بلو ريتم ديالكم غير حبه حبه ومن بعد ان شاء الله يكون الخير والتيسير على الجميع. ما فيها باس، ماشي عيب ان احنا نغلطوا. C'est très courageux de votre part. Je parle de moi-même aussi. C'est très courageux de notre part d'apprendre et d'avoir la volonté d'apprendre. المهم ان الانسان ما يبقاش حابس في بلاصتو، يتعلم واحد الحاجه pour se faire lui-même plaisir avant de faire plaisir aux autres. C'était tout pour aujourd'hui, c'est fini pour notre plat et pour notre leçon d'aujourd'hui. Le gratin pommes de terre aubergine à la sauce béchamel et notre première leçon de comment améliorer sa prononciation. Voilà. Il faut que je travaille là-dessus moi aussi. Allez, à bientôt les bnat, salam alaikum. لاستيوس ديال اليوم باش يجيكم مرغز طري ماشي محروق وماشي ناشف وماشي خضر من الداخل، فما تزيدولوش ليدان وما تثقبوش. ضيفوا له واحد نص كاس ديال الماء، خليه حتى يطيب في داك الماء ويشرب الماء ديالو ويتحمر في ليدان ديالو. من بعد عاد تثقبوه بشرط انه منين يكون يطيب لازم يطيب مغطي، كيبقى طري ومحافظ على المذاق ديالو وكيجي زوين حتى في المذاق. كنصحكم البنات انكم تنظفوا البوطه بحدها سخونه لان كتكون بلو فاسيل ا نيتوايي وما تكثروش عليكم بيان سور الشقه. بالنسبه لهاد لي بلاك هادو دايرين بحال هكذايا اللي كيكون فيهم لا بارتي سوبيريور en céramique ou là en verre. Je préfère la nettoyer avec un produit fait maison. C'est un mélange de vinaigre blanc, de lave-sol, c'est un produit pour laver les sols, et une petite quantité de javel. Et j'utilise pour la finition une lingette. Les lingettes اللي كنستعملوا للوليدات الصغار.
Et voilà, on arrive à la fin de notre vidéo, de notre leçon d'aujourd'hui. J'espère que vous avez appris quelque chose et que je vous ai été utile. Merci d'avoir suivi ma vidéo et à bientôt.